السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أصدقائي إخواني أخواتي متتبعين لهذه الصفحة اللي محتوى ديالها متنوع. كنحاولوا كل مرة ننتقلوا أو لا ناخذوا موضوع. اليوم نقطة بغيت نشير ليها وشفتها ماشي عام ماشي عامين ماشي 3 سنين هذه. نقطة اللي ربما كتزعج الكثير من المواطنين وكتخص هاد المسألة هذه، كتخص ولا كتصب في داك في الحياة اليومية اللي كيعيشها المواطن. وبغيت نتكلم في واحد النقطة بسيطة، وهي غلاء بعض المنتوجات أو لا منتوجات ديال الفواكه الصيفية. نتكلموا هنا كنتكلم على واحد المسألة يعني غيرت المجرى ديال بزاف ديال ربما غيرت بزاف. والاسباب الغلاء ديال هذه الفاكهه هذه حتى واحد ما عنده العلم. اللي وقع وهو ان هناك واحد النصابه، وخلاص النصابه كاين في الميادين كثيره ديال الفلاحه، اخص بالذكر لا هما فلاحه ولا هما منتجين في الميدان الفلاحي، بل هم شردمه، ناس نصابه لصوص كيمتهنوا البيع والشراء. كيشري من عندك انت كما كان ويبيع كما بغا هو. ولكن الا جا في الذهن ديالكم وكنتوا يعني واعيين وحاضرين معايا غادي تشوفوا المساله ديال بيع الاضاحي في الاسواق. وكما شفنا ان هناك الشناقه خرجوا على المواطن، خرجوا عليه بواحد الطريقه غريبه، يعني بواحد النصب والاحتيال والزياده في الاثمان كما بغاو، رغم انهم ماشي هما المنتجين. فهمتوني؟ اذا ملي هضرنا على الشناقه وهذا كنهضروا دائما على داك الانترميديير، داك الواسطه اللي كيشري او تيبيع، او لا داك الواسطه اللي كيشري يجيب من الفلاح ويعطي للسوق ولا يعطي للناس. فكيتصب التين الشوكي او لا الهنديه كما كيسموا، او كرموس الهندي. بالله عليكم اخواني، كيفاش فاكهه ما بين ليله وضحاها بعد ما كانت كتباع بنص هذه نص درهم 10 درهم، وصلت لدرهم، وصلت درهم و50، وصلت 2 دراهم، وصلت 6 دراهم، وصلت حتى ل 10 دراهم الوحده. بالله عليكم شنو هو السبب؟ قالوا بان هذا الكرموس الهندي او الهنديه بعد طحنيها كتخرج واحد الزيت، ديك الزيت مزيانه تقنا بهم. ولكن واش نتوما تايقين في هذه المساله هذه؟ اين زيت عطات هذه الهنديه هذه خرجتها؟ واشنو كتداوي هذا الزيت هذه؟ الناس سمعوا هكذا ناضوا دوك الشناقه او لا دوك اللصوص ديال البياعه والشرايه اللي كيجيبوا من الفلاح ويبيعوا الناس داروا يديهم وداروا ما بغاو في الناس. كيفاش الهنديه من 10 درهم من درهم ولات كتباع بثمن خيالي؟ اذا الى وصلنا ل 5 دراهم 6 دراهم وغادي ناكلوا، كل واحد غياكل واحد 6 ولا 5 ولا شحال ما على حسب القدره ديال كل واحد. وحنا 3 ولا 4 ولا 6 ديال الناس في العائله، خاصك 6000 ريال. شي كنشوف انا يعني هي ب5 دراهم. انا شفت في اول البارح في واحد لو مارشي في اليوتيوب، كان دار واحد السيد كنسجل واحد دار تسجيل على ارتفاع الاسعار ديال الخضار وكذا وكذا، فشار الى الهنديه. الصندوق الهنديه وصل حتى ل 700 درهم حتى ل 1000 درهم، وتيقولوا في مناطق اخرى وصل ل 1500 درهم. اقسم بالله الا هادو خص الدين دبابهم، استغفر الله العظيم، خصهم الاعدام. كيضحكوا على الناس والناس كتثيق. كيفاش انت تجيب الهنديه من درهم تبيعها انت ب 7 دراهم 8 دراهم، والناس بحال الضبوعه
حتى ياكل غا تياكل المهم خصو يخلص ياكل الهنديه بحال لا كياكل ما نعرف شنو. واش الهنديه فيها شي حاجه اللي ما كايناش في الفواكه الاخرى؟ كذبوا علينا بالزيت ديالها غاليه وكذا وكذا. ها هي راه اللي كنشوفها انا حنا في العروبيه من كطيح الضلفه وهذا تياكلوها غير الحمير. حاشاكم ولا شرف الله قدركم. اذا بدات الفكره هكذا وكل شيء تيق هذه المساله هذه، كل شيء تيق هذه المساله هذه، وبقينا غاديين هكا ولا 2 دراهم. انا بعيني كنشوف يعني انا وصلت للسوق كنشوف بان يعني الاثمنه ولات خياليه ديال هذه الفاكهه هذه. شنو كداوي؟ انا نجي معكم دابا شرحوا لي الله يجازيكم بخير، ماشي غير اللي قال لكم شي حاجه تصدقوها. ها سميتو الاثمنه ديال الاضاحي، ها سيدنا دار فيهم الخير والبركه، ها هو تهلا فيهم كاع. داك الغلا اللي كان مشى، وبداك الخطاب اللي قال او اللي لقاه للشعب، فهو سهل المأمورية ديال بزاف الناس ما كانوش محتاجين يعني يعيدوا او لا يشتروا الاضحيه. فهمتوا؟ اذا وقفهم على حدهم ولا عن حد ديالهم، على الحد ديالهم. اذا انت حنا خصنا نوقفوا هاد الناس هادو اللي دايرين هاد الفضيحه على الهنديه، نوقفوا هاد البيع والشراء اللي كيجيبوا. ما تاكلوها، ما تشريوها، ما تدخلوها للدار، خليها تبقى هكاك تتخماج. واش نتوما مسطين اللي كتشريو بهاد الاثمنه هادي؟ تشري انت هنديه ب 10 دراهم ولا 8 دراهم، هذيك فيها كيلو ديال البنان. ولا جينا نقارنوا هاد الهنديه هادي بفواكه اخرى، واش غتوصل للبنان الفاكهه ديال البنان؟ غتوصل للتفاح، غتوصل لا فيتامين سي، كاع اكبر حاجه اللي كنعرفوهم حنا من زمان ديالنا وفيها الخير والبركه وصحيا وكل شيء، هو الفيتامين سي وهو الليمون ولا الماندرين. احسن من لافوكا دير 15 درهم للكيلو، وانت شاري هنديه ب 10 دراهم. واش ضربك الله ولا ضربك شكون؟ كتعماو واحد بواحد الطريقه جنونيه. يعني قال لكم الهنديه 10 دراهم، بسم الله راه واحد 10. واخا تكون تتحيد ما نعرف البرص ولا تحيد ما نعرف شنو تحيد، عطيوني شنو كداوي هاد. ملي قالوا هي مزيانه والزيت ديالها، علاش وصل داك الثمن زعما؟ علاش حيت قالوا الزيت ديالها مزيانه بزاف ديال الحوايج. شنو كداوي بوحمرون، كداوي الضيقه، كداوي بوصفير، كداوي الجربه، كداوي الزكام، كداوي الكبده، كداوي الكونسير، شنو كداوي هاد الفاكهه؟ دخلنا عليك بالله ايها الانسان اللي كتشري الهنديه بالثمن ديال هذا، وانت ما قد وفي الدار ما كتشريش حتى ربطه ديال النعناع. يعني انا ما فهمتش انا هذه. انت شاري ضرب 10 د الهنديات على برا ودخل الدار، وملي تقول لك المدام سير جيب النعناع وما بقى لي والو في جيبي. واخا ماشي مشكل، ما نهضروش على هذه الناحيه هذه وكا كاع. يلا انت شاري نص كيلو ديال اللحم، ثمن الهنديه نص كيلو ديال اللحم ولا ربع ديال اللحم. شنو كليتي؟ حجر. واخا فاكهه خلق الله سبحانه وتعالى ويعني دارها في خدمه الانسان، ولكن ماشي بعد الجهل هذا. خليوها تطيح ما ياكلها حتى واحد. غادي يولي في الدول الاخرى انا كنشوف حنا في اوروبا هنايا الهنديه كتشري 8 كتشريهم باورو 50، ولكن هنا اوروبا جايه من المكسيك، جايه من اسبانيا، جايه من الطاليان، نعذروهم، ولكن ما كطيح لك رخيصه. واخا كتشري هي 300 فيها 8، قسم 300 على 8 يلا. وانت في المغرب كتشريها ب 7 دراهم حتى ل 10 دراهم. واش هذا خيال؟ ما فهمتش انا. نتوما واش ناعسين؟ واش مراض؟ واش انا كنتكلم على الناس اللي كيغامروا بهذه المساله هذه. اوكي وصلت الفاكهه ديال الصيف حتى هي كتعتبر من الفواكه المهمه، ولكن ماشي بداك العياقه بزاف. شاري 60 حبه ب 10 دراهم وانت كتزيد في هذا الغلاء ديال هذه الفاكهه هذه. الا جينا اسمحوا لي كنعتذر، يعني انت كتزيد في الخراب، انت كتزيد في الغلاء. لا سيدي 7 درهم من هذا كيفاش؟ انا العنب شوف تبارك الله، شوف لي فيتامين اللي فيه، وشوف بزاف ديال المسائل. الكرموس يعني الباكور، الكرموس، التين يعني بهذه الدارجه هذه التين كنقولوا بالكرموس. يعني ما توصلش هذه المساله هذه ان الانسان يوصل به لحد انه يتغاضى على مسائل كثيره ويمشي يضربك في الهنديه. شو دلاحه كتشريها دلاحه الا طلعت عندك 20 درهم 15 درهم 20 درهم، ما عرف فيها 7 كيلو حتى ل 10 كيلو. واش ندير بهاد الهنديه اخويا؟ انا غادي ناكلها. اش تصنع فيك؟ ما كتخرج، كتاكلها انت كتخرج شي زيت منها، كتنفعك، كتداوي، كتحيد لك الكحه، كتحيد لك الرواح، كتحيد شنو هذا؟ كل 7 ديال القناطر هذيك. الا ما رولاتكش راه احمد الله.
ماركين وحدين اخرين تعصموا بالنا. خصك الا تعصمتي بالنا راه مصيبه، خصك البومبيه، خصك البومبيه يجيو يفكوك وراه تفرقع. اذا هاد الفاكهه ديال الصبار ديال سميتها ديال الهنديه ولا التينشوكي، شوف هذيك كذبه في كذبه في كذبه في مغالطات. داروا دوك اللصوص ودخلوا بها للسوق وقلبوا عباد الله كاملين ووصلت لهذا الثمن. خليها تخباج، خليها ياكلوها الناس، ياكلوها الحمير. مطيشه الطماطم عندنا ملي كتكون رخيصه، السيد كيعمر الصنادق ديال فوق الكروسه ديالو. ملي كترخص ملي كيبغي يمشي بحالته ما كيبغيش يديها معاه، كيرميها كاع في الزباله. تيجي وراه شحال من خطره كدوز حتى تكون في الاسواق كيخليو الطماطم محطوطه اولا بزاف ديال الخضر تياكلوها الحيوانات. اذا هاد الهنديه هادي والله بالله عليكم والله العظيم انا والله الا كنضحك ملي كنشوف هاد الامور. ماشي مساله ديال الفلوس ولا لا. علاش تخليو تعطيو فرصه للناس يضحكوا عليكم؟ علاش ما يغليوش البنان ولا يغليو العلب ولا يغليو. جا الخبر هذه لمده 4 ولا 5 سنوات بان ديك الدوده البيضاء هجمت على المحصول يعني داخل الوطن، فماتت هذيك الفاكهه ديال الصبار. يعني هذا الكرموس هذا الهندي او هذا ما بقاش، يعني مات. دوك الضلفات ديالو قاستهم السوسه او قاستهم ديك الدوده البيضاء، ماشي مشكل. ولكن كيفاش هو داو؟ راه المغرب في كله شحال فيه شحال من قطار زارعين الناس الهنديه. هاي ميكسيك عندهم ما نعرف شحال من مليون، ما ملايين ديال سميتو ديال الضيعات خاصين بالهنديه. الهنديه كتشريها رخيصه، كتجي كتوصل حتى لهنايا، هي في اوروبا موجوده، تلقى ديال اسبريون الطاليان المكسيك ودول كثيره، وكتشري بثمن مناسب. اذا بركه هذوك الناس اللي كتشوفوا هذه الامور هذه وكتضحكوا على الناس وكتضحكوا على انفسكم وكتغليوا وكتزيدوا في الغلاء ديال الحاجه. خليها تما ما تشريش منهم 10 دراهم 7 دراهم 6 دراهم، لا خويا 4 دراهم لا سيدي، 2 دراهم لا سيدي، لا تطيح. لان هي كتنوض ما دي وداك ماشي محصول، هذاك راه خرجي على برا في الاراضي اللي سميتو، يعني من تخرج من المدينه راه كاين جنانات محطوطه فيهم الله يدار راسها. سير سيدي بطوموبيلتك الصباح وسير تاكل حتى تشبع. ولكن باش ديروا هذه يعني اللهفه على هذه الفاكهه، ماشي ضروري ان الانسان ياكل منها وهي غاليه. لا، نشوفوا كي نديروه باش هذا المنتوج هذا يرجع سميتو الصفه ديالو. باش انت تشري، شوف التمر تبارك الله، شوف التمر اللي خلقه الله وذاكروه هو والتين، ذاكروه في كتابه في المصحف الشريف وفي القرآن الكريم، ذاكروا يعني قيمته الغذائيه وكل شيء ديالو. ورغم ذلك سهل، كتشري التمر كتشريه ب 40 درهم 50 درهم 60 درهم على حسب الجوده اللي بغيتي انت. ولكن هذه فاكهه اللي فيها بزاف ديال الفوائد الصحيه. يا الكرموس كتشري كيلو ب 10 دراهم، شو تحال فيه الماكله وكله صحي. تجي انت تاكل الهنديه فيها العظومه على الجاد وملي ياكل 6 7 يتعصم ويبدا يغوت الليل كامل وكرشي وتفرقع. انا قلت لكم انت خصك تجيب له ماشي الطبيب، البومبيه وما يتسرحش. غريب الامر هذا، يعني انا شفتو يعني والناس ما كاين غير السيد ما عنده حتى باش يدير العشاء يصاوب عشاء ودي 6 7 ديال الهنديات ب 7 دراهم الوحده ولا 8 دراهم. غلط كبير. انا بداك مع كامل احتراماتي للجميع، ولكن هذه مساله كتبقى خص يحدوا من هذه الامور هذه. راه كاين اللصوص كيمتهنوا اللصوص هي في هذا الميدان ديال الفلاحه، لا هم منتجين ولا فلاحه. كيشتري منك الصندوق ديال الهنديه ب 30 20 درهم 30 درهم وتيبيعوا لك ب 1000 درهم. والله هذا الشيء اللي كاين قسما بالله، وهذا الشيء حضرنا عليه عندنا حتى حنا في بلاد ديالنا ولا في العروبيه. هذه امور شفناها. العروبيه نوض الصباح بكري سير تاكل، اللي دايز يهز ياكل واخا ما ساكنش تماك. اذا هاد الامور هذه انا كنظن يعني خصهم يحدوا منها وخصهم يشوفوا الواقع. وتشري فاكهه ما فيها حتى ما نعرف شنو فيها. انا قلت لك ما كداوي لا كحه ما كداوي حتى شي حاجه، وتجي تعطيها لي ب 7 دراهم 10 دراهم 10 دراهم نمشي نشري طرود الحليب، نمشي ناكل كيلو ديال البنان تفاح. ولكن بهذا الشكل هذا لا، انا مضايق من المساله ديال الاثمنه اللي ديك الفاكهه غير تسلطوا عليها شي ناس وعطاو لها الاثمنه الخياليه، فهمتي؟ ما هياش يعني ما تسالش داك الثمن، ما هي عسل ما هي حتى شي حاجه.
يا اخواني وخواتي اللي عنده شي تعليق على هذه المساله هذه يكتبها لي. فانا كنشوف خاص يكون هذا الشيء موضوعي، وخص يكون هذه الاثمنه هذه اللي كنعيشوها هنا مازال نقولوا الخضروات اللي كنحتاجوها هي. وتصور كون كانت الهنديه كتكال يوميا بحال المطيشه، بحال الطماطم، بحال البطاطا، بحال شحال تولي 7000 ريال الحبه. ايوا عطيونا عقلكم وكونوا معنا في المساله هذه، يعني يكون كل شيء موضوعي، ما نبقاش نحلموا، ما نبقاش وصافي جات الهنديه ونقولوها غادي تتسالى. كاين لا مساله لا جوج، كل شيء خصو يتشجع كما سيدنا لقى الخطاب ديالو ووقف هاد المجرمين، هاد الاعداء هادو ديال الوطن اللي هلكوا الشعب بالاثمنه الخياليه ديال الاضاحي. انت كتشري كيلو ديال اللحم ب 60 درهم 70 درهم، ملي كتشري حولي كتشريه ب 9000 درهم 10000 درهم حتى المليون ونص. وسيدي ولا عندك بحال شاري الذهب تاكل الذهب، سيشري سرتله وتهنى. هذا هو اللي كاين. اخواني نتسناو تعاليقكم. اخواني وخواتي شكرا على المتابعه. مرحبا بكم في هذه القناه هذه البسيطه الجد المتواضعه اللي مازال في المسار الاول ديالها. عندها 3 اشهر باش بديناها. كل مره كنحاولوا نديروا محتوى او نتكلموا على موضوع. الناس اللي المتتبعين ديالنا دائما او المشتركين، شكرا لكم، هذه الدار ديالكم. المتتبعين الجدد كتبقاو ضياف، وهذه ولينا حنا اسره وحده. فاللي عنده شي تعليق ولا شي حاجه يتفضل يكتب اولا بالمشاهده ويشارك معنا ولو بتعليق. الا ما كانش تعليق فيدخل ويشارك معنا فيولي احد من الاسره. واللي عنده شي موضوع بغى يتكلم فيه ولا نتكلموا فيه يشير ليا، راه عندي رقم الهاتف في القناه على الواتساب. ومرحبا باي تعليق وباي اي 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 فكره طرحها المشارك او المتتبع. فاحنا يعني موجودين باش نردوا، وان شاء الله ما يكون لنا الخير. نتمنى هذا الفيديو يكون وصلكم، ونتمنى ان شاء الله يلقاكم بصحه جيده وبعافيه. نطلب الله سبحانه وتعالى ان الله سبحانه وتعالى يرزقكم الشفاء والتيسير وطول العمر ان شاء الله. اللي عنده شي امنيه الله يسخر له فيها، واللي مريض الله يشافيه. وان شاء الله نتلاقاو فيديو مقبل. اخواني اخواتي حياكم الله، السلام عليكم.